Donc voilà, je continue la correction de l'exercice numéro 4, la deuxième partie. Donc, question numéro 3, étudier la position de la courbe de f par rapport à sa tangente en 0 et en 1. لأن لازم نفهم كيفاش نطلع l'équation de la tangente صح. كيبدا عندي développement limité. كيفاش نطلع l'équation de la tangente. وفما deux situations. Donc نرجع للكورب. اسمع البارتي الاولى هو ساعه التروزيام كيستيون ايمان ايكواسيون دو لا تانجونت باش نسميها سوا y l'équation de la tangente de f au point x0. ديما généralement y باش تطلع égale de la forme est égale à a plus bx. C'est une droite. Il y a le pente. Fois x. Logiquement, il formule en fonction de x0 est égal à f de x0 plus x moins x0 et l'équation de la tangente fois f' de x0. فهمنا هذه ستاندard معناها الناس الكل تعرفها l'équation de la tangente. فهمنا؟ معناها لوجيكمون كي باش نطلع اني ليكواسيون سيبوزون او بوان زيرو حاب نطلع او بوان زيرو اعطيني اف دو اكس يقال كوا باش نطلعها اف دو اكس يقال كوا 1 plus x plus x au carré est égal à ln de 1 plus x au carré plus x au carré. والf de 0 قداش؟ f de 0 0 f de 0 0. Voilà. C'est égal à 0. خاطر هذه ln de 1 égale à 0. 0. بعد نجي نعوضها في l'équation de la tangente. هذه ال f de x. تو كيفاش نعمل f' de x؟ de x. مش u' sur u. Le prime sur u. Avec ln de u. Je vais dans des formules de ln de u en termes de dérivée. مش u' sur u. Donc هذه شنو باش تولي ال f' de x مش نديريفي هذه مش 1 plus x plus x au carré en termes de dérivée. على هي بيدها معناها 1 sur 1 plus x au carré plus x au carré. باهي من بعد كي نديريفي اللي فوقاني 3x الواه 3 ديريفي نتاع ال 1 ساعه كونستانت الديريفي نتاع الاكس 1 plus 2x 1 plus 2x 1 sur quoi sur 1 plus x au carré نجم نعمل f' de 0 عوض الاكس ب 0 قداش تطلع لي تيجي 1 sur 1 تيجي 1 دونك انا ايش عندي لنا f de 0 f' de z
0. 0. Voilà. Donc, je comprends le Y. Y comme ça égal à quoi? Y égale. Ah, d'atteindre une formule. L'équation de la tangente في 0. يعني حاجة شنو حاجتي بالإيكواسيون de la tangente. de la tangente en 0. شنو هي الإيكغيك نتاعي؟ égal à quoi? مش قلنا égal à f de 0 de 0 plus x fois x moins 0 fois f prime de 0 de 0. f de 0 قداش؟ 0 égal à 0 plus quoi? X moins x fois 1 est égal à x. Égal à x. Donc, égal à x. Égal à x. إذا كان y de la forme ax plus b عبارة a égale à 1 ou b égale à 0 égale à 0. Voilà. هذه l'équation de la tangente. أنا طلعتها بالفورمول. إذا كان باش تعاود تعطيني développement limité نتاع f de x au voisinage de 0. أعطيني développement limité لنا. طلعناها احنا ديجا de f de x في le voisinage de 0. طلعناها من الاول بكل تيجي à quoi؟ ارجع معي. تيجي à x plus x carré sur 2 sur 2 plus x carré sur 2 plus o. Donc شو قلنا là؟ قلنا f de x est égal à x plus x carré sur 2 plus θ de x au carré. معناها هو ريالمون كي ناخذ ديفلوبمون ليميتي كي ناخذ الكونستانت عباره عندي 0 بلس عندنا بلس اكس كي ناخذ الكونستانت بلس الكوفيسيون المضروب في الاكس من ديفلوبمون ليميتي ديريكت هذه باش تعطيني الاي اللي هي نفس الاي اللي لقيتها. معناها هي l'équation de la tangente من الديفلوبمون ليميتي. هي أول صح أول بارتي أول بارتي genre هي c'est la partie la première partie de développement limité. Elle est détectable de la forme y est égal à x plus b. فهمنا توا هاكا نجمنا طلعنا l'équation de la tangente. Donc لنا امورنا صافا. سي جوست هيك ما فهمتهاش. شنو؟ كي تبدا معناتها الكريتور كي تبدا سو فورم دي ا اكس بلس بي باش نطلعوا الاكريك من البارتي الاولى نتاع الديفلوبمون ليميتي. تاخذ الكونستانت اللي هي ايكال 0 واللي ا اكس الكونستانت اللي هو في الاكس والبونت معناها نتاع الدروات نتاعك هذيك تسمى ليكواسيون دو لا تونجونت. بيان سور نجم تكون تونجونت هوريزونتال تولي ما عنديش اكس في الديفلوبمون ليميتي كيما تنجم تكون تونجونت الكونستانت نتاعها ايكال 0 لوردوني لوريجي. انت المهم تاخذ البارتي الاولى كامله ولا مش كامله. ما لقيت حتى شيء تحطها ايكال 0. لقيت حتى شيء لقيت كونستانت ولقيت اكس حط ايكال 0 خاطر تنجم تكون دروات ايكال 0. فهمنا؟ دونك لنا ابريوري نجمنا نطلعوا الحاجتنا به. اوكي وي l'équation de la tangente. Donc voilà. Donc elle طلعتها توا بالفورمول وريتها لك اللي انت ديريكتومون مع développement limité ça nous permet d'obtenir l'équation de la tangente directement. Donc là عندي حاجتين فما deux situations تاع position de la courbe par rapport à la tangente.
باش نصور ان بتي جرافيك وانت حاول تتبع معايا. ثم الوضعيه الاولى كونكاف. لا مش على الكونكاف. وفما الوضعيه الثانيه على التونجونت. la tangente, position de la tangente par rapport à هاي la position de la tangente par rapport au cours. باهي. شنو قال لنا هو قال لنا les positions de la courbe c'est de par rapport à sa tangente. باهي. لنا في الكا هذه مو هذه سي دو اف ولا وهذه tangente x y. تو اني ان فيت شنو باش نعمل؟ باش نعمل ليكواسيون، باش نعمل اف دو اكس موان y. في الكا هذا ما الكورب موجوده الفوق ولا؟ وي. باش ناخذ الاف دو اكس موان y. الكا هذا باش نلقاه نيجاتيف خاطر الاي فوق الكورب مع الاي اكبر من لي بوان الموجودين في الكورب، صحيح ولا؟ وي. دونك كي نعمل بوان من الكورب بالبوان من الاي باش يطلع نيجاتيف. وكي ناخذ العكس لنا باش نعمل اف دو اكس موان y في الكا هذا باش يطلع بوزيتيف. فهمنا توا؟ معناتها الكورب لأن كي عملت الكورب إلا الاف دو y معناها طلعت نيجاتيف، راهو الكورب موجودة تحت التونجونت. كيفاش نقولوها لنا الكورب اللي سيتوي او au-dessous. La courbe située au-dessous de la tangente. La courbe est située au-dessous. خاطر dessus شبر بعضهم de ça tangente y. ولنا كيف نفس الحكايه. اما qu'est-ce qu'on va dire la courbe au-dessus. La courbe est située au-dessus de la ça tangente y. ونشوف ان فيت شنو لقينا احنا. هات باش ناخذ بالبوان نشوف روحي الموجوده. باش ناخذ باغ اكزومبل بور في الفوازيناج دو زيرو. باهي لقينا لي ديفلوبمون ليميتي نتاع الاف دو اكس ايكال كوا. لقيناه ايكال اكس plus x au carré sur 2, هيك ولا؟ Oui. Plus θ de x au carré. θ de x carré. On est d'accord. باهي. ولقينا ال y égale x. Oui. شنو قلنا احنا باش نعملوا ال f de x moins y. كي نعمل f de x moins y moins y égale باش نعمل x plus x carré sur 2 plus x. هيك ولا؟ Oui. moins x moins y moins x هيك ولا؟ oui. وتيتا خليها في الاخر هذيك شمك فيها ديما تيتا اكتبها في الاخر تيتا دو اكس وكاري. نجم نعمل سمبليفيكاسيون بار اكس لانها هكا شنو باش تقعد؟ بقى لي x carré sur 2. x carré sur 2 plus تيتا دو اكس وكاري اللي هي السين نتاعها كيف نولا
x carré بوزيتيف بوزيتيف. معناها أنا عملت الفونكسيون التانجنت تلقاها بوزيتيف. معناها الكورب فوق التانجنت ولا؟ وي فانا الكورب فوق التانجنت فانا كا احنا موجودين الأول ولا الثاني؟ ها؟ كورب فوق تونجونت فانا كا الثاني ها؟ فوالا. هذه الكا الأولى وهذه الكا الثانية والموجودين احنا تو في الكا الثانية. au-dessus غنصلحوها خاطر احنا كتبناها كيف الأولى au-dessous وهذه au-dessus. هنا هي اللي باش تصلح. ثاني هذه تولي au-dessus كاكا باهي. معناها شنو نقول الكونكلوزيون تاعها شنو هي لنا؟ Conclusion, la courbe est située au-dessus de la tangente. Voilà, la courbe C de F est située au-dessus de sa tangente Y. نزيد نفكرك هكا كمان جوست باش تتفكر. ما هي موجودة الفوق والتانجنت موجودة هكا. وهذه Y وهذه سي دو اف موجودة فوق التانجنت. توا باش نخدم نفس الخدمة أما au voisinage de نفس الخدمة باش ناخذوها توا au voisinage de 1. ما عادش عاد نقعد نطلع في l'équation de la tangente هكا باينة. وي أعطيني développement limité في الفوازيناج دو 1 ما طلعناه احنا ولا؟ لقينا اف دو اكس كانت تتفكر تيجي ال ان دو 3 غير تبدا تبدا ال ان دو 3 بلس شنو هات نرجع للكولتور رجع احنا هيك ولا؟ moins 7 sur 6 plus 4x sur 3 moins 7 sur 6 moins شنو قلنا لنا moins 7 sur 6 ouais plus 4x sur 3 ظهري moins x carré sur 6 plus تيتا نتاعك الكونتيتي هذيك الكل شو نفهم هيك ولا؟ صحة؟ les y égale à quoi? L'équation de la tangente égale. ما واش ناخذ الكونستانت تبعني من كان فهمت راك هذه الكونستانت ولا؟ وي ومعاها البونت اللي مضروبه في الاكس اللي هي البونت نتاع اللي هي 4 sur 3 مش قلنا ديما الاي تيجال ا اكس بلس بي هذه الكونستانت البي معناتها ولا ا بلس بي اكس كانت تحب ا بلس بي اكس مش في الترتيب معناها بي اكس هذه كونستانت اللي هي في الكام تاعنا قال لك واحد التي قال ln de 3 moins 7 sur 6 هذه الA دونك كلها كونستانت ولا؟ وي باهي والبي اكس 4 sur 3 اللي هي البونت البي هي البونت دو لا دروات بونت دو لا دروات اللي هي شنو هي 4 sur 3 plus 4 sur 3 x c'est bon oui
باش نقعدش نعاود نكتب باش نعمل اف دو اكس موان ايكغيك الموضوع باش نحاول لا هذه وهذه شو باش تقعد لي؟ باش تقعد لي كان هذه ها اللي هي قال لك موان اكس كاري سور 6 بلس تيتا فوالا السين نتاعها كيف نو نيجاتيف واحنا هوني سيتوي فانا بوزيسيون معناها في الكا نيميرو 1 ولا الكا نيميرو 2 لن في الكا نيميرو 1 فوالا دونك احنا لنا في الكا نيميرو 1 باش نقراو واحد لنا في الكا نيميرو 1 ديسو معناها اي au-dessous la courbe située au-dessous de la tangente. La courbe c'est de f et je vais situer au-dessous de la tangente. On a là, juste une petite remarque, là, il faut dire, le développement limité, les choses là, développement limité. علاش نعمل في développement limité؟ الفونكسيون تاعتو أول حاجة باش نعمل الكالكول نتاع الليميت، يسهل لي الكالكول نتاع الليميت. وثاني حاجة باش يعطيني الإيكغيك اللي هي l'équation de la tangente. فهمنا تو في اليوتيليتي نتاع الديفلوبمون ليميتي زوج حاجات أكثر نستعملوها باش نكالكل ليميت خاطر ساعات الفونكسيون تبدا معقدة كي نستعملها ليكيفالون ولا ديفلوبمون ليميتي elle sera plus simple. وباش نعمل l'équation de la tangente كيما تو باش نشوف البوزيسيون دو لا كورب que ce soit au-dessus ولا au-dessous. Voilà. Ok, كنكونوا كملنا deuxième partie de l'exercice numéro 4 série numéro 3 marque 1 IHC شوف معناها série dernière série معناها pour la troisième série 2020.